السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وبحكم أنني توصلت ببعض الأسئلة من طرف فائزون وفائزات لم تصدر أرقامهم في النشرة التي قمت بتفسيرها وشرح مفصل لها في برنامج سابق عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذا البرنامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وضحنا بأنه النشرة الأخيرة هي الفصل والحسم في الأرقام التي هي معنية بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، وأكدنا في البرنامج بأن هذه النشرة الحالية والأخيرة تعتبر هي الفاصلة والحاسمة لتوصل الفائزين المعنيين بأرقامهم فيها بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وأكدنا بأنه الذين لم تصدر أرقامهم في النشرة الأخيرة هنا فالأمر انتهى، وليس هناك من شيء ممكن أنه يوضح لنا بصيص من الأمل للذين لم تصدر أرقامهم في النشرة الأخيرة. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، وسوف نوضح هذه النقاط التي لديكم فيها تساؤل لكي يتبين لكم الواضح في المستقبل القريب. وهنا نؤكد على الذين لم تصدر أرقامهم في النشرة الأخيرة. إذا أتمنى أن تأخذوا جميع النقاط التي سوف أقوم بسردها عليكم في البرنامج بعين الاعتبار، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا للإجابة عن تساؤل الإخوة والأخوات المعنيين بالفوز بالدافع 24 والذين لديهم تساؤل عن مصير مستقبلهم لإتمام إجراءات التحصل على فيزا القرعة وتحقيق الحلم الأمريكي، ونؤكد على الذين لم تصدر أرقامهم. هنا لازم عليكم أن تتقبلوا الأمر كيفما هو. مصيركم صار بين قوسين، أي أنه إن شاء الله مستقبلا ممكن التقديم على القرعة الأمريكية من جديد. ونؤكد على القرعة الأمريكية لسنة 2026. وبالطبع اعلموا بأن أكتوبر المقبل سوف تبتدئ فيه إجراءات التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2026 كما وضحنا قبل قليل. بين قوسين الإخوة الذين لم يتمموا إجراءاتهم إلى الأخير وبالطبع لم تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية، فمصيرهم هو واضح، هو أن يتقبلوا الأمر كيفما هو، وخيرها في غيرها. ممكن التقديم على القرعة الأمريكية من جديد، وقانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بالهجرة عن طريق القرعة يخول لكم هذا. ليس هناك من مشكل، سواء مثلا أنت أو أنت فائز أو فائزة لم تتحصلوا على الفيزا، أي أنكم أتممتم الإجراءات ولم تتحصلوا على الفيزا، وكذلك الذين مثلا لم تصدر أرقامهم في النشرة الشهرية الأخيرة، وكذلك الذين انتقلوا إلى إجراء إداري بسبب إجراء إداري رفضت لهم التأشيرة، هؤلاء بالطبع كلهم إن شاء الله ممكن أنهم يقدموا على القرعة الأمريكية من جديد. وممكن أنه في مناسبة قادمة يحالفكم الحظ، وممكن أنكم إن شاء الله تتمموا الإجراءات إلى الأخير وتتحصلوا على الفيزا. إذا لا داعي لكي تلوموا أنفسكم، وسبق أنني وضحت هذا عبر البرنامج. وخدمة وتربية لمتطلب الإخوة الذين هم معنيون بالدافع 24 البعض منهم، نؤكد البعض منهم الذين يتساءلون هل هناك من مواعيد ومقابلات مقبلة ممكن أننا نتمم الإجراءات. هنا أجبت على هذا السؤال في الحلقات القادمة. وإذا عدتم
إلى برنامج أسئلة وأجوبة وبرامج كذلك تتعلق بالشرح مفصل عن النشرات والقرعة الأمريكية، سوف يعني سأتأكد بأنني فعلا وضحت هذا. ولكن خدمة لمتطلباتكم أنا أجيب الإخوة المعنيين بالأمر، وأخص بالذكر الذين هم لم تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية، وكذلك الذين كان لديهم ترقب وانتظار للنشرة الأخيرة التي قمت بتنزيل برنامج عنها يعني قبل أيام يعني في القناة. وممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذا البرنامج لكي تعرفوا الأرقام التي صدرت في كل قارة وكل بلد باسمه. بالطبع هناك مفاجأة يعني اتضحت تتعلق بالنشرات التي صدرت لإفريقيا كورانت باستثناء المغرب والجزائر ومصر. الجزائر والحمد لله الرقم صدر إلى رقم كبير. بالنسبة للمغرب الرقم ظل ثابتا، وبالنسبة لمصر الرقم قد تغير. ورغم هذا فهذا لبى الطلب للذين يهمهم الأمر والذين هم صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية. وبالطبع الموعد والمقابلات بدأت يعني ترسل للإخوة الذين هم معنيون بأرقامهم في النشرة الأخيرة، وكذلك الفائزون والفائزات الذين صدرت أرقامهم في النشرات التي أتت قبل يعني النشرة الأخيرة وفي النشرات التي هي سابقة. إذن هنا نؤكد من جديد مصير المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائزو الديفي 24، ونخص بالذكر الذين لم تصدر أرقامهم في النشرة الأخيرة أو في النشرات التي أتت قبل. فهنا نؤكد ليس هناك من بصيص أمل لكم. تقبلوا الأمر كيفما هو، اشتغلوا على مستقبلكم ببلدانكم، وكذلك في حالة أنكم تدرسون إن شاء الله خير نتمنى لكم التوفيق والنجاح في مستقبل دراستكم وعملكم في بلدكم الأم. ولكن لا تنسوا رغم أنه لم يحالفكم الحظ يعني لإتمام إجراءات ديفي 24 للحصول على الفيزا، فهذا ليس هو نهاية العالم، وحظ أوفر في المستقبل القريب. ونؤكد بأن هناك إخوة بالطبع قدموا مرارا وتكرارا على القرعة الأمريكية في كل سنة، وقد حالفهم الحظ في السنوات التي أتت ما بعد السنوات الفارطة التي كانوا يقدموا فيها. بالطبع لم يفقدوا الأمل وظلوا يشتغلوا على التقديم على القرعة الأمريكية كل سنة، فحالفهم الحظ ومنهم من والحمد لله قد أتمم الإجراءات وتحصل على الفيزا. وهناك مهاجرون كثر من بلدان مختلفة بالطبع تواصلوا معي عن تجربة، وكذلك وضحوا لنا بأنهم قدموا مرة أولى وثانية وثالثة ولم يفقدوا الأمل. بالطبع كان لديهم فكر إيجابي على التقديم على القرعة الأمريكية من جديد، وهذا الفكر الإيجابي صار بهم إلى بر الأمان. ليس هناك من مشكل، قدموا منهم البعض من أتمم الإجراءات ولم يحصل على الفيزا، ومنهم من كذلك انتقل إجراء إداري ولم يحصل على الفيزا، ومنهم من لم يتمم الإجراءات إلى الأخير. ورغم هذا هؤلاء جميعهم والحمد لله قدموا من بعد وأتمموا الإجراءات، رغم أنهم المسار يعني السابق في تقديمهم على القرعة الأمريكية لم يسير بهم إلى بر الأمان، ولكن مستقبلا ثاقوا في أنفسهم، ثاقوا في قدراتهم، والحمد لله تتوفر فيهم الشروط، وقدموا على القرعة الأمريكية من جديد وقد أتمموا الإجراءات وتحصلوا على الفيزا، رغم أنهم سقطوا يعني في عراقيل سابقة. ولكن المستقبل يظل والحمد لله مساره واضح، فقط
نثق في أنفسنا، نثق في قدراتنا، وكذلك نؤكد على أنفسنا بأنه ممكن أن الفرصة تحالفني في مناسبة قادمة، أقدم على القرعة الأمريكية من جديد، وممكن أنني ألحق بالركب السابق الذي كذلك مر بتجربة وتجربة وقدم على القرعة وفاز بها، وهم حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية. ممكن أنتم كذلك تسلكوا نفس المسار الذي سلكه الركب السابق من الفائزين بالقرعة الأمريكية، ونتمنى لكم حظا موفقا وحظ أوفر في المستقبل القريب. إذن لن يتبقى إلا القليل يعني من الأشهر المحسوبة. نحن في شهر 7، وهناك شهر 8 وشهر 9. شهر 10 تبتدئ فيه التقديم على القرعة الأمريكية. إذن هنا لازم أن نغتنم الفرصة، رغم أننا لم نتمم إجراءات فوزنا بالقرعة الأمريكية، فهذا ليس هو نهاية العالم، والحياة تستمر والقطار يسير. إذن نؤكد من جديد بالنسبة للإخوة والأخوات الذين فازوا بالقرعة الأمريكية ولم تصدر أرقامهم في النشرة الأخيرة، إذن هنا لازم أننا نعلم بأنه القرعة الأمريكية قانونها هو واضح وقانون صارم. بالطبع ليس الكل سوف يتحصل على الفيزا، وليس الكل من هو فائز بالقرعة سوف يهاجر عن طريق القرعة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بل هناك عدد من التأشيرات التي تمنح سنويا، وكذلك هناك عدد من المهاجرين الذين كذلك هو محدد وفق قانون وشؤون الهجرة الأمريكي. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن خيرها في غيرها. نتمنى لكم جميعكم مسار موفق في المستقبل القريب، سواء الذين لم تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية ولم يتمموا إجراءاتهم إلى الأخير، كذلك الذين رفضت لهم التأشيرة بسبب من الأسباب، وكذلك الذين انتقلوا إلى إجراء إداري ورفضت التأشيرة من بعد. فإن شاء الله في حالة أنه لم تصلوا واتضح الأمر بأنكم لن تتحصلوا على الفيزا، فإن شاء الله ممكن أن تشتغلوا على مستقبلكم في بلدانكم، وكذلك ممكن أنكم إن شاء الله تقدموا على القرعة الأمريكية مستقبلا، ليس هناك من مشكل. وبالطبع الذين ممكن أنه سوف نجد لديهم تساؤل، أي أنه قدمنا وفزنا ولم نتمم الإجراءات، وكذلك هناك من رفضت له التأشيرة وإلى غير ذلك من التساؤلات التي سوف أطرحها عليكم الآن. وهذا التساؤل هو عن هل في حالة أنه مثلا قدمنا ولم نتمم الإجراءات، هل يحق لنا التقديم على القرعة الأمريكية من جديد؟ هنا الإجابة سبق أنني أجبت عليها مرارا وتكرارا: نعم نعم، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم من جديد التقديم عليها، وإن شاء الله ليس بالمشكل. المشكل متى؟ في حالة أنه شخص رفضت له التأشيرة، وبسبب هذا الرفض هناك مسببات هي التي تسببت في الرفض، مثلا لديه أوراق أو وثائق مزورة لا تتوفر في الشروط المكتملة إلى غير ذلك، هذا لا يحق له التقديم على القرعة الأمريكية من جديد، لأنه خالف قانون الهجرة عن طريق القرعة. بالطبع لأنه اتضح لدى ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة بأن هذا الشخص الوثائق التي تخصه بها لبس، بها مشكل، تزوير، تدليس، كذب إلى غير ذلك. وكذلك بالنسبة للذين هم يحملون أمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، كذلك هؤلاء ولو أنهم سوف يقدموا من جديد فأسماؤهم معروفة، وبالطبع هم حاملوا لأمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ولا يحق لهم التقديم على القرعة الأمريكية من جديد. من هم المسموح لهم؟ الذين هم قدموا ولم يتمموا الإجراءات إلى الأخير، وكذلك الذين مثلا رفضت لهم التأشيرة
وهناك سبب ممكن إصلاحه مستقبلا، هذا ممكن كذلك يقدم على القرعة الأمريكية، ليس هناك من مشكل. أما الذين ملفاتهم هي ملفات غير مقبولة، سواء ملف طبي، الوثائق، فهؤلاء بالطبع لا يمكنهم ولا يسمح لهم قانون الهجرة الأمريكي عن طريق القرعة التقديم من جديد، لأن الأسماء بالطبع أصبحت معروفة. ولو يقدموا من جديد ممكن أن الملف لن يقبل. ونؤكد على كل من هم يعني لم يحالفهم الحظ في DV 24 لإتمام الإجراءات إلى الأخير، فإن شاء الله حظ موفق مستقبلا. نتمنى لكم التوفيق جميعا. وفي حالة الإخوة الذين لا زالوا لم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، كرسالة مني إليكم هنا، أخص بالذكر الذين صدرت أرقامهم في النشرات السابقة ولم تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. عليكم جميعا إرسال استفسار على الفور وعلى السريع إلى كساسي بالطبع، لكي تتوصلوا بالموعد في أقرب وقت ممكن، لأن الوقت بدأ ينفذ. وكما وضحنا الوقت يمر بسرعة، لن يتبقى إلا أسابيع قليلة وسوف يسدل الستار عن إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2024، أي أن استقبال المواعيد والمقابلات آخر تأشيرة سوف تمنح في 30 من سبتمبر من سنة 2024، أي شهر 9 المقبل. إذا أنتم تعلمون بأنه لن يتبقى إلا هذه الأيام التي هي معنا في شهر 7، وهناك شهر 8، ونصل إلى شهر 9. شهر 9 آخره هو الفصل والحسم في نهاية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بفائز DV 24، والذي يأتي مزامنة مع نهاية السنة المالية. أتمنى أن تتفهموا جميع النقاط التي وضحناها لكم والتي تتعلق بالمواعيد والمقابلات ومصيرها مستقبلا. ونؤكد على الذين لم تصدر أرقامهم، يعني سواء في النشرات السابقة والنشرة الأخيرة، فإن شاء الله حظ أوفر في المستقبل القريب. وأكدنا ممكن التقديم على DV 26 في شهر أكتوبر المقبل، شهر 10 من هذه السنة أي 2024. وإن شاء الله ممكن أنكم تصلوا إلى المبتغى والمراد مستقبلا. واعلموا بأن القرعة الأمريكية تظل ضربة حظ، وكما أقول دائما الحياة لا تنتهي هنا، بل لازم أن نضع في الحسبان بأن الحياة تستمر، وكذلك الأمل يستمر، والقطار يسير. ليس هناك من مشكل، نشتغل مستقبلا على حياتنا، وإن شاء الله نقدم إلى أن نصل إلى الهدف المنشود، والذي يتعلق بالفوز بالقرعة الأمريكية من جديد، وإتمام إجراءات إلى الأخير للحصول على الفيزا وتحقيق الحلم الأمريكي. ونتمنى لكم هذا جميعكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.